اللي خلقه. شو هي؟ هاي رواية عارني اياها امجد على الحلوة كثير، بدي اقراها. ممتاز، اجت بوقتها. بتعرفيها يعني؟ سمعانة كثير عنها. اي خلص بس اقراها بعطيك اياها تقريها. لا ما حزرت، انا بدي اقراها بالاول. هلا بلا طيلة ساعتي، انا بدي اقراها بعدين بعطيك اياها أنا. لا عن جد انا بدي اقراها بالاول. شو انت المحبوس ولا انا؟ لا ما حتقريها، انا رح اقراها بالاول. لا والله ما حزرت، هات لله. ربا ربا لك ربا، والله العظيم بلا غلاظة، يعني بلا الحركات بكسر الباب. ما اكسره بس رح صوت بلم عليك الجيران. لك لا لا ولي الله. خلص ليكي عندي فكرة. شو هي؟ افتحي الباب وبقعد بقرا انا وانتي. فشرت. لك لا ربا والله العظيم يعني لك كثير متحمس اني اقراها، الله وكيلك اكثر ما حكى لي عليها. يعني كثير كثير جاي على بالك؟ لك والله كثير جاي على بالي، بعدين اساسا يعني انا هي اول رواية بدي اقراها بعمري، او لا تحرمينا من هالشغلة. ومين قال لك رح احرمك؟ يعني طب افتحي الباب. عندي حل تاني. يا الله شو هالبلبلة، الولاد صغار يعني. شو هو؟